وشرح صدور الصائمين بنور المغفرة والإيمان وأكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فتح لهم أبواب الرحمة والرضوان ووعدهم دخول باب من أبواب الجنان كما أخبرنا نبي آخر الزمان إن في الجنة باب يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون شهر رمضان. الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أنزل القرآن على نبينا في أشرف ليلة من ليالي شهر رمضان وجعل قيامها خيرا من قيام ألف شهر بالعدل والإحسان وأرسل فيه الملائكة لتبليغ سلامه على كافة أهل الحق والإيقان وغفر لهم جميع الكبائر والعصيان. الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد. ثم الصلاة والسلام على خير الورى بدر الدجى نور الهدى صاحب قاب قوسين أو أدنى رسول الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين خاتم النبي ورسول رب العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخلفائه الراشدين خصوصا على الإمام سيد أهل العرفان خليفة رسول الله في كل مكان أمير المؤمنين أبي بكر الصديق الصادق الشفيق رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام القاتل الكفرة وأهل الطغيان أمير المؤمنين عمر الفاروق الفقير بالإحسان رضي الله تعالى عنه وعلى إمام حبيب الله المنان ناصر أهل الإيمان جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أشجع الشجعان مطعم المساكين والجيعان أمير المؤمنين علي بن المرتضى المستعان كرم الله تعالى وجهه وعلى الإمامين الفاضلين الكاملين أبي محمد بن حسن وعبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه الشريفين المكرمين بل بين الناس حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار الأبرار إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهم. اعلموا إن يومكم هذا يوم عظيم شريف جعل الله تعالى عند المؤمنين ورجاء الطالبين أحسنوا على اليتامى والفقراء والمساكين كما نبي عن النبي صلى الله عليه وسلم أدوا صدقاتكم عن كل صغير وكبير نصف صاع من بر أو صاع من تمر أو شعير واعلموا أن صدقة الفطر واجبة على كل حور مسلم له نصاب فاضل عن هوائه الأخرية لنفسه ولطفله الصغير ولعبده ولجاريته ملكا. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وتهمة للمساكين. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو الغفور الرحيم. गुलाम हुसैन इधर आओ बट الحمد لله خلق الإنسان وأنطق له اللسان وعلمه البيان وعين الإسلام من شهور سنة شهر رمضان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثبتوا قلوبكم بالطاعة والصلوات على हाय गाइस मेरे यहाँ ईद हो रहा है। ईद मुबारक आप सभी को। ईद का वीडियो अच्छा ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قام وقام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين ببقاء سلطنة العبد الذي يرجو شفاعة النبي الحجازي أدام الله تعالى ملكه وسلطانه وأفاض على العالمين بره وإحسانه. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم نصر من قبل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر